في الرثاء. سقى جدنا وارى الأمين الرضا قرن، ففيه من الأشراف خير الورى قرن، وفيه التقى والجود حلا وحله ذمال الورى من هو للملتجي قرن. وبحر خضم لا يكدر صفه، ومن جبل الإسلام حل به قرنوسه، شاء كل ساع للمعالي زمانه، وقصر عن مسعاته ذلك القرن. وقد كان ما دات الورى في زمانه، وهو البدر إن تدج الدياجي وهو القرن. قد كان ما دات الورى في زمانه، وهو البدر إن تدج الدياجي وهو القرن. به في ليالي المكرمات اهتداه كما يهتدي السهر إذا ما بدا قرن. وقد نال قبل 40 مفاخرا تعاصت على من عمره في الدنا قرن. بكل الذي يعلي عن لداته، فلم يحكه منهم مدى عمره قرن. وما إن رأى العينان بالناس مثله، وما جاد يوما بالمساوي له قرن. وما نال عشرا من معاليه لو علا، وعمت معاليه الورى قبله قرن. وما زال بالأشراف مجد وسودد، إذا ما مضى قرن يجدده قرن. لعللني بالأمين وريور فيه، ودعني من حسنان هودجها قرن. فقد كان غيثا للأنام وملجأ، وسيف حروب ليس ينبو له قرن. قد ارتادت الأشراف روضة سودد، فوافاه قبل القوم من نبتها القرن. وماء الندى منه معين لمن رجا، فليس له قرن يناط به قرن. وكم بائس وافاه رجلان حافيا، فآب أخا وهمين ضمهما قرن. وأنعامه تحلو ويمن منها، فلا غفرها يؤذي ولا الظلف والقرن. ذؤابة كل الفضل نال وما علاه، ذؤابة كل الفضل نال وما على 17 عمره وله قرن. ومن جده عبد الودود ففضله شهير، فهو الأنف للفضل والقرن. وللحاج أحمد كل مجد ممثل، فهم لعيون المجد بين الورى قرن. أما وذميل العيس تخدي بركبها، عليها من التعدى وطول السرى قرن. برني منها نصها ورسيمها وقرن، إذا ما فات جاء بعده قرن. عليها حجيج صابرون تيمموا بها، بيت رب العرش ميقاتهم قرن. أهلوا بجنبي نخلة وتباشروا غداة بدا من بعد أين هم قرن. تعادى بمومات يحار بها القطا، وتعيا المهارا إن تبدى لها قرن. تشابهت أرجاء منها، فما جلا لعارفها أعلى الرمال ولا القرن. لقد ولئ الأحشاء حزنا ولوعة، غداة على جسم الأمين الرضا قرن. فبت بليل خلت أن نجومه إلى جبلين أعمان يربطها قرن. ولن يملك المخلوق يبقى جرادة، بدا في أعالي رأسها الورى قرن. أنله الرضا والأمن يوما جباله، ترى مثل عين منه فقد فتل القرن. وحل بأعلى الخلد والآل أبقهم كصاب على الأعداء، وللأصدقاء قرن. وصلى على ختم الرسالة ربه صلاة بنيل السول منا لها قرن.